سلام تعني هبلي كوراتن فتواتن تختتلتي مدب سابوين تايمس لمون كم تلموده الساعة زحرنا يوم حصرتن وانا ونزبلنا محاوري تاتات حيزنا لكم مزينا لنا نسانا يمكتالكم نعدم سانا يسنبت كون لكم دات مننا قدمنا بزرزر زيناتاتنا مسقارنا قاند نقطاتهم نباهم كنبل إيرترا كاب إثيوبيا كحسا كمتدلي جليسا أزي بملكه متنقعتا زوصة سفح زبالة مجلسي بزرزر كنملكتوينا بتقارانيو بوليتيكا ودب تجري منجست إيرترا يفرر حنا لو قبل تقيسو زرزر حبريتا كهلونا يوم أننا إثيوبيا زخونة نفاري نساعتات زعكل تجاويا كمزو على تتسمع له أبزو قداون توسخين زرزر حبريتا كهلونا يوم سراوي تجري زمرقو كوماندو زملكت لما عن تزبس حنا توسخ حبريتا تاول بصفحو كنملكتو إنا لايك كومنت شير سبسكرايب مقبرين زنقاح ببزلنا يو سنة يسقاني تكبر لنا واننتان يمن قد عير إثيوبيا زخونة نفاريت نسعتات زاكل أب ليبانوس تجاويا كمزو على تقريصون واننتان يمن قد عير إثيوبيا زخونة نهزبي مقعزيا نفاريت أب ليبانوس كتعطو تلا بحيلتا تسقطتا تخجر أفتحت قوزر كتعطو كمستقبلتي زيتا تماسم ما بقس مخنياتو دمع إتا نفاريت أب زبانا تلتفو زنبرا الصحف مخانو تقريصون تيل عبيب زبل صحف زتلتفا إزا نفاريت لمنتاين إسرائيل تقس زخون يخون نجاره نبح جرنا حسكم مسيحهم بمبال نتان فاريت أفتحت قصص كتوع كم زوجسون يستجلس مس إسرائيل تتحيزو كوترصليت كم زلوا وزن له حزب ولا حتى محاضر ليبانوس تل أبيب زبل صحف زلوا فاريت نبح جرم إتقام أزيو كم زوجت عنه نسعة زحكل ون إتان فاريت زخون يخون من قصص كي يتجبر أجيروه كم زو على يستجلس يخون بر من قد عير إثيوبيا نتيجة قرب له كسيم اللاش مسحابة جن تقول هد أكم زلا يستتقسم من قد عير إثيوبيا تيل أبيب زل صحف زي صحافة له مخنات من قد عير زخونة تخون حداش نفاريت فلما يبرر أجرا زعرفت له كتما نايم صحافة بحال اللي وكبل دحر متقسم إذا نفاريت وين بيت مساسالي فلما يبرر عب تيل أبيب بمعرفة الجميرة قبل نمنجست ليبانوس متقاسو صعيب إتا نفاريت كتلك استجبر أن تخون دحر حزين مس إسرائيل استتحز الزخون يكون صحف كون ملكة حزام ناب ليبانوس نخيت متصون تررز بلما تنقاطاتو حيبوا ناب زنبرتو كتملس كمز تجددت زو صحابريتا ملاخت برقص مز ጉዳይ ተታሒዙ ካብ ሊባኖስ ኮነ ከም መንገዲ አየር ኢትዮጵያ ዝተዘርግሕም ዝኾነ ይኹን መግለጽ የለን أب تجري كابزن قصاصو تقامتي بوليتيكوان ودبات تحدث زخونة ودب ناصنة تجري بسلام أو من قديم حزبويان حرنة تجري نملاي حزبو عبس كم تصوع تجليسون أبومبر أتي بوليتيكا ودب زخونة دكتور دجان مزجبم أب وانا وكنتات أدهبو تمالين جازيت إنيا تتاف زحب وصف حزب مجلس أب بوليتيكا وجود تجري شعبا إيدو بمئتو سفحت من قصاصي جبرلهم نخين نبرون هي فرار حنا لوكبل كتأكس ترأيلهم نزل سعيبو عبا كتما مقاله حزبو عمس كل عالكم زقباون كتأكس ترأيلهم مريحنات حوحاتن حنسا نحوارون كل عالكم زقبان عكاتات زخون السرعات كتكل كم زقبا زيتأكس دكتور دجانا مزقب ازق خون انتو خوين دما سلامو قالسي اقداسي بمبال حزبو تقومو كم تصوع كفلة تخايلهم مس قداي تمزابلتي زوبا معراب تقرأ أملكتو ملوختو زحلفة دكتور دجان مزقب قداي تمزابلتي بوليتيكاو زيخون السبعة والنتي كبل دحر قسم مملاس تمزابلتي أقداس جزعيون أي كبرك تأكس ترايلهم بحافشة أبت جرايزلو سجم نملاي حزبه قالسيات لنا أي كبل زتقاس دكتور دجان مزقبم بفلا أب كتما مقالة زلو حزبي قالسك جمر كم زقباي تأكس أب كتما مقالة زل على قالسين نعمل تجراينا مسفح عدل كم زلو زتقاس دكتور دجان مزقبم أب كتما مقالة زجمر زخون يخون قالسين نتي أفزوبا معرفت جرايزلو سجم ون كألي خلي كبل تقيسلهم شعبي ون كاب قداينا إيدو يوصى كبلون دكتور دجان مزقبم أبي مجلسيو كتأكس ترأيلهم سراوي تجري وتحضر عقمو كتناخرو زخلو وتحضر وسلطناتات بصفيحو እንዳጠናኸረ ቀጽል ይርከም በዝ መሰረት ወን አባር መሰላሳን ሓሙሽተን ክፍለ ሰራዊት ጽንዓት ናይ ኮማንዶ ስልጠና ክወስዱ ጽንሑ ሰራዊት ሎማዓንቲ ተመሪቆም ኣለዉ
ህዝቢ ትግራይ ገጢሞ ካብ ዘሎ ናይ ህልውና ሓደጋ ክድሕን ሰራዊት ትግራይ ዓቕሙ ካብ ግዜ ናብ ግዜ ምጥንኻሩ ንጽባሕ ዘይብሃል ገዛዩ ምዃኑ ንጹር ዝኾነሉ ግዜ ይመስል ብርግጽ እዚ ወተሃደራዊ ምድላዋት ብገለ ኣካላት ትግራይ ንኹናት ተዳለወላ ዝብል ክስታት ዋላ እኳ እንተቐረበ እቲ ዘሎ ግሁድ ኩነታት ግን ሰራዊት ትግራይ ምድላዋቱ ኣጠንኪሩ ንኽቐጽል ዘገድድ ኮይኑ ይርከብ ኣብ የተምኩርና ዓለም ዝኾነ ይኹን ህዝቢ ኾነ ሃገር ናይ ህልውና ሓደጋ እንተንጽላልዎ ዓቕሙ ምጥንኻር ዝተለመደ እዩ እዚ እውን ኣብ ትግራይ ዝካየድ ዘሎ ወተሃደራዊ ምድላዋትን ዓቕምታት ምህናጽ ካብዚ ዝተበገሰ እንትኸውን ብወገን ፌደራል መንግስቲ ኣጥፋናኩም ዝዓይነቱ ወፍርታት ከም ዘሎ ኮይኑ ስምምዕነት ፕሪቶሪያ መሊኡ ብዘይምትግበሩ ተመዛበልቲ ዞባ ምዕራብ ትግራይ እስካዕ ሕዚ ናብ መረበቶም ክምለሱ ዘይምኽኣሎምን ግዛኣታዊ ሓድነት ትግራይ እውን ዘይምርግጋጹ ኣብ ግምት እንትኣቱ ሰራዊት ትግራይ ዝተበተነት ዓዱ ሒዙ ህዝቢ እውን ፈቆዶ ኬንዳታት ኣጽሊሉ ኣብ ዝርከበሉ እዋን ወተሃደራዊ ዓቕሙ ከጠናኽሩ ዝኽእሉ ምንቅስቓሳት ምግባሩ በየናይ መንገዲ እዩ ሓጢያት ክኸውን ዝኽእል ዝብል ሕቶታት ብሰፊሑ እንዳተልዓሉ ይርከቡ ክቡራትን ፍትዋትን ተኸታተልትና እውን ኣብዚ ጉዳይ ዘለኩም ኣመለኻኽና ብቕንዕና ኣብ ኮሜንት ክትጽሕፉልና ብትሕትና እንዳሕተትና ናብ ቀጻሊ ዝርዝር ዜና ክንሰግር أقبل قال منستر زينا إيرترا أيتمان قبر مسقل هورن ريفيو حزون زوج أسف حزب لسب صعب بترين قيفهم هورن ريفيو أبزق نيات أبزوج أسف حزب لسب صعب كم زت قسم إثيوبيا حجرا عفلتو إيرترا كتخللو اتخال حجة ودقاف اللواكب المتقاسم تذكر كابزي بمبقاسة أقبل قال منستر زينا إيرترا زغون أيتمان قبر مسقل أب علاو إكس جسو أبزرقو حسف حزب لصحوف إيرترا كاب إثيوبيا حجرا ونتافلتو نمركب زخون يخون قديتا كم زي بلا كتقص ترايلهم نحن حجرنا مخانا أفلتو إثيوبيا أيد لنا كبل استقاسة أيتم أنا قبر مسكال مخنياتو دما ني إثيوبيا سعرنا حجر كان كون كإلنا كبل تغيسلهم إذا دما نحن ترحزي خوناس ملا على مزفلتهم حق يوم لو ما يغير صباح يغير كبلون كرجاجز كيلو لهم يقداس يبل أيتم أنا قبر مسكال يقداس إثيوبيا كاب 1950 كلتن اسك 1993 بعد قطاطر معربين نستقامته هافتي إيرترا كحساب كتب على الواكبل يتقسم أيتي معنا قبل مسألة أوزم عمتات إثيوبيا حلفنا تزجرلو من قديم نعلم لك حق بزدحسن ملكوعو حافتي إيرترا تتقيميا نزين حق مسنا العله إثيوبيا إيرترا تخفلو كحسال لوامبر هاجراو أفلتون هنا مخلات زخون يخون حقاوي دقافي بلان كبريم أيتي معنا قبل مسألة زتقسم أيتي معنا قبل مسألة بوجن إثيوبيا زرقحو بروباغندا وفرتات عند تخطات لأخذ زتفعل من لاش محبو عطنا خيرو كهسيلي ركم هورن ريفيو نزرقحو كاب حقن كاب حقن زرحقن حاسوت زتملعو صعب ون بايتي معنا قبر مسقل أخل من لاش توحيب ولهم